ولاية بطيخ و team العصابة. ما حاجة قاعد نحكي مو؟ ما اعرف. انت اللي جاي تشوفه هسه حاليا. اللي جاي اشوفه نصا. وبتواريخ. تمام. احنا عندنا تواريخ. ما حاجة نحكي اي شيء. عجب حسيت بيكم انت تعصبتوا. شو هناك ما تعصبتوا؟ لا مو ما تعصبنا، يعني اكو شيء اسمه يعني مثلا نقول احترام. okay. يعني اقدر اليوم انت عندك فكرة، اقدر اليوم اجيك مسلم حبيبي فلان فكرة بس راح اغير بيها وانشرها. نعم. بس يعني قبل هيك. لا وشنو اللي يمنع انه نفس الدقة نفس تحياتنا للمخرج علي فاضل انه يعني دز علينا، شنو يعني؟ دز علينا مثلا والافكار، احنا عندنا افكار وصار تعاون بيناتنا. ما بي شيء بس ما شفنا هذا الشيء يعني. باختصار سرقه؟ سرقه. ليش قبل شوي قلت توارد هسه قلت سرقه؟ لا هاي سرقه. سرقه. يعني ولاية بطيخ، تحية للاستاذ علي فاضل. تحياتنا له. والفيديو اللي team العصابة بتواريخ سرقه. مو توارد. زين هذا الفيديو كلش منتشر؟ اي طبعا. مالتكم؟ هذا 15 مليون. اها. مليون مشاهده. يعني مثبتين ماكو توارد. انا بناحيه عملي لا حاد جدا. ما جامل. اي ما جامل احد. okay. لا احد يزعل من عندي. تمام. اي. فهاي سرقه. تمام. اكيد اجمل تحية للاستاذ علي فاضل. ان شاء الله يشوف هذا الموضوع. تمام، وان شاء الله يكون تعامل بينكم لان انتم ناجحين. تستحقون كل خير، وايضا الاستاذ علي مخرج كبير وناجح. شوقي شوي تعصب، خلينا ناخذ فاصل.